العاشرة بتوقيت جرينتش. أهلا بكم مستمعين إلى نشرة الأخبار من BBC، وفيها: وفاة وزير الدفاع السوداني إثر ذبحة صدرية مفاجئة في جوبا عاصمة جنوب السودان، حيث كان يشارك في مفاوضات سلام. ليبيا تسجل أول إصابة بفيروس كورونا كوفيد-19 وتشديد الإجراءات للحد من انتشاره. إصابات جديدة في الكويت وعمان، ومصر وسوريا تفرضان حظر تجول ليلي يبدأ من اليوم، والأردن تسمح للمتاجر الصغيرة بفتح أبوابها. مجلس الشيوخ الأمريكي والبيت الأبيض يتوصلان إلى اتفاق بشأن مشروع قانون تحفيز بقيمة $تريليوني للتخفيف من الأثر الاقتصادي لفيروس كورونا الجديد. العاشرة بتوقيت جرينتش. أهلا بكم مستمعين إلى نشرة الأخبار من BBC، وفيها: وفاة وزير الدفاع السوداني إثر ذبحة صدرية مفاجئة في جوبا عاصمة جنوب السودان، حيث كان يشارك في مفاوضات سلام. ليبيا تسجل أول إصابة بفيروس كورونا كوفيد-19 وتشديد الإجراءات للحد من انتشاره. إصابات جديدة في الكويت وعمان، ومصر وسوريا تفرضان حظر تجول ليلي يبدأ من اليوم، والأردن تسمح للمتاجر الصغيرة بفتح أبوابها. مجلس الشيوخ الأمريكي والبيت الأبيض يتوصلان إلى اتفاق بشأن مشروع قانون تحفيز بقيمة $تريليوني للتخفيف من الأثر الاقتصادي لفيروس كورونا الجديد.